السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. جبتكم معايا هنايا في جولة في محلات اينو المتواجدة بالبويره، يعني اللي يسكن في الجزائر يعرف بويره اكيد. هنايا شوفوا كاين بزاف يعني ملابس راهم دايرين لهم تخفيضات. شوفوا مثلا هذه survêt من 340 حاطينها 230، tissu تاعها ما شاء الله. ديت وحده لوليدي، يعني ما شاء الله. كاين des vêtements بزاف راهم دايرين لهم ال solde، خصوصا تاع الشتا. شوفوا هنايا هذا le pull، هذه la tenue 395، ما شاء الله. même يعني هنايا عندهم كي تدي حاجة tissu تاعها ما يفلفلش. شوفوا هذا ال pull مثلا 100,000، 100,000، بزاف هايل. فيه ال vert، bleu nuit وال noir. انا يعني كي يكونوا هكا تخفيضات يعني ن profiter l'occasion ندي هكا حاجات. انا رحنا للجهة تاع الماعن، كنت حابة نشري هنايا هكذا مقلة mais لقيتهم شوية غاليين، مرة اخرى ان شاء الله. ديت برك كاين حاجات ناقصيني شريتهم. شوفوا هذه بزاف شابه عجبتني، تاع les crêpes ولا تاكوس، ما تلصقش، تخليها غير لهذوك الصوالح، يعني تبان la matière تاعها مليحة parce que déjà غالية. حاجة الغالية يعني ما نكذبوش على رواحتينا، دائما تكون مليحة. يعني كي تدخلي هنايا لهذا ال côté تاع الماعن تقولي ما نخرجش، ما شاء الله، وتحطي دراهمك كامل وتخرجي. درنا فوتنا يعني عشية هايلة. ما شاء الله. هنايا ثاني ديت شوية، ديت سنيوات، كانت خاصني سنيوه تاع الحليب، وديت واحد البلاطو ثاني تحطي فيه mini pizza، بوراك، soufflé، les croissants، gâteau. شوفوا هنايا هذه la chemise مع ذاك البونطالون، يعني بزاف شابين باردين تاع سخانه. يعني بصراحة انا ما ديتهمش، بصح ال tissu تاعهم روعه، ماشي من هذاك اللي تخافيه يشرب ولا ما يشربش. وهنا ثاني كنت شريت tenue ثاني من هي تاع البنات البنتي. هذا ال pull شوفوا 48,000، هايل تاع سخانة، يعني تلقاوهم تلقاي 50، 65، رخاص. كاين وكاين، كل واحد والمقدور تاعو. كاين اللي تساعدها، مثلا شوفوا هذا 85,000، هايل tissu تاعو. كاين اللي تحب تدي تاع 200، 300، يعني كل واحد ومقدوره. حنا نروحو دائما للحاجة اللي moins chère اكيد. شوفوا هذا زولو بزاف هايل. شفتوا هذو les shorts، شوفوا يعني الملابس تاع البنات attirantes بزاف شابين، يعني ماشي كيما تاع الاطفال. شوفوا les couleurs تاع الصيف، واو ولا اروع. هذاك زولو مع ال pull تاعو ديت واحدة بنتي normalement 120,000 شريتو. كاين تاني روبات 100,000 تاع صيف هايلين، هذو غاليين شوية، 300، 350، هذه 495، بصح شابه روعه. المهم كاين ملابس يعني تاع عيد كبير، خي شتو العيد الكبير نشرو حاجة خفيفة ماشي pas trop chargé، donc حاجة simple، surtout الصيف سخانه تشري غير حاجة خفيفة كما نقولوا. فات تاع العيد هذا ما كان عيد الاضحى، عيد اللحم والشواك وعلى بالكم. شوفوا هذه الربه بزاف شابه، 495. هنا رحت تاني ديت صابون تاع الوجه كان خلاص لنا، وديت شامبو تاع الاطفال، وديت وحده لينا سواليس. اذا نخليكم مع هذا الاجواء. ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. في امان الله وحفظه، مع السلامة. ما تنساوناش ب j'aime، commentaire شباب كيما نتوما هكذا باش تكبر العائلة تاعنا، فضلا وليس امرا.